السلام عليكم ورحمة الله. غادي نخدم انا وياكم ان شاء الله. هذا المقرر ديال السنة الخامسة ابتدائي. كيف ما كتعرفوا كاين هذا المقرر هذا ميزابرونتيساج، وكاين هذا المقرر هذا. اذا كنخدموا مره هنايا وكنخدموا مره هنايا. اللي عنده هذا المقرر غادي يتبع معايا فيه، واللي عنده هذا غادي يتبع معايا فيه. اذا اليوم غادي نخدموا انا وياكم لورثوغراف exercice numéro 4 la page 11. عندنا قالوا لينا هنا complète les phrases avec sans les sans t ou sans avec t. هادي sans بلا t وهاد sans بتي. اذا غادي نعرفوا شنو هو الفرق بين هذيك sans وهادي اللي بتي. مثلا عندنا هنايا les spectateurs nombreux. اذا هنا اش غادي نديرو sans les avec t. علاش؟ حيت عندنا هنا les spectateurs. اذا المتفرجون هم كتار. اذا غادي نديرو هاد الصون اللي تتعني هم. sans avec t. هنايا في بي عندنا لو كلون اي سون. غاديرو هادي اي سون نامي. اذا البهلوان والصديق ديالو. اذا هادي سون نامي مثلا تنقولوا لديه ولا هو ولا له مثلا بحال هكا له. لو كلون اي سون نامي مثلا البهلوان عنده صديق. فون رير لي سبيكتاتور. اذا نديرو سون اللي بلا تي. عندنا سي le magicien fait des tours de magie. إذا بغينا نقولوا الرقم ديالو هو إذا son numéro est réussi. هنايا ماشي كنعنيو به رقم التليفون ولا. إذا باش بحال بغينا نقولوا الرقم اللي خدم هو داك النهارات في لا ماجي راه كان مزيان نجح. عندنا دي les chevaux sur la piste. إذا هنا les chevaux sur la piste إذا نقولوا sont les avec t. sur la piste elles sont حيت il عندنا هنا il. إذا هنا sont le verbe être. ils sont bien dressés. elle vient avec اش بدنا نقولوا il vient avec son frère. غادي نديرو son لي سونتي. son il vient avec son frère. ils sont هادي هما فرحانين. ils sont heureux de voir des monuments. اذا قلنا هاد الصون اللي بتي كنديروها مثلا بحال الا عندنا كنهضروا على الجمع بحال كنقولوا لي سبيكتاتور لي شوفو مثلا il هم. اذا هنا فين كنديروا الصون افيك تي و الصون سونتي راه اللي بلا تي كنديروها مثلا بغينا نقولوا مون بير اي سون نامي ولا مون انفون اي سون نامي مثلا الابن ديالي وصديقه. اذا كنديروا هذا الصون. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا شنو هو المعنى ديال هذا الصون وديال هذه. هنا غادي نمروا هذا l'exercice numéro 5. encadre les noms de métiers qui sont féminins et souligne ceux qui sont masculins. هنا قالوا لنا encadre نأطروا les noms de métiers qui sont féminins. نأطروا المهن اللي هما ديال المؤنث اللي هما ديال البنات، ونسطروا على المهن اللي هما ماسكولين ديال المذكر. اذا عندنا انفيرميي اش يكون
masculin. إذن لي ماسكولين غادي نسطرو عليه. directeur masculin غادي نسطرو عليه. cuisinière مؤنث féminin. إذن غادي نأكادريوه. maçon غادي نسطرو عليه. maîtresse غادي نأنكادريوها حيتاش féminin. vendeur masculin. avocate féminin غادي نأنكادريوها. policier غادي نسطرو عليه. infirmière féminin غادي نأنكادريوها. enseignant masculin. menuisier masculin. mécanicien masculin. sage-femme féminin. إذا infirmier ممرض والماسكولين إذا مذكر والبنت تنقولوا لها infirmière. directeur masculin والفيمينان تنقول لها directrice. cuisinière féminin مذكر cuisinier. maçon والبناي. maîtresse féminin maître masculin. vendeur هو البائع إذن masculin. avocate عندنا هنا تي إذن féminin. l'avocat son راه هو المحامي. policier هذا شرطي. enseignant masculin. féminin enseignante. menuisier نجار. mécanicien sage-femme. إذن هذا هما اللي عندنا في exercice numéro 5. نمرو exercice numéro 6. complète les phrases avec les mots suivants. sans, sur, sous. إذن عندنا sans avec s. sans كل هادو كيتنطقوا بحال ولكن كيتكتبوا مختلفين. إذن كل والسور والسو. إذن غادي نشوفوا كل حاجة فين غادي نحطوها هنايا عندنا. إذن قلنا هنا sans كتعني بدون. sans هنايا هي 100. sans قلنا له أو لديه. sur على. sous تحت. إذن عندنا هنا le livre est واش غادي نقولو sur la table. le livre est sur la table. هي le livre على الطاولة. sur la table. ندوزو البي. ce pantalon coûte 100 dirhams. ce pantalon coûte 100 dirhams. إذن 100 هاد السروال هذا كيسوى 100 درهم. نمرو سي. elle va voir son frère. elle va voir son frère. elle traverse la route sans faire attention. قطع الشانتي بلا ما ينتبه. sans قلنا هذه هي بدون. la rivière passe sous le pont. la rivière passe sous le pont. هي الواد كيمر تيكون تحت القنطرة. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا اليوم، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله، والى الفيديوهات الجايه.